Poteau في l'autoroute هذه normalement تصور في دنيا الطرائف هذه. هذا ماشي بلاصتو كاع، لا خو، normalement ما يديروش كاع، لا poteau في l'autoroute ما كاش منها كاع. واحد يروح للضا، واحد بالك يهبط راسو يشوف تليفون، ما على بالي. وكاين risque، bien sûr كاين risque. هذا تاع ال poteau هذا شفت كيفاه؟ كاين واحد وين يجي في الليل بالك الضوء ما عندوش، قادر يدخل فيه، هاي مش هي صارت كارثه. الانسان لازم يخمم، الناس تعرف دير غير دراهم وتروح. عالم jamais صرا كاع، ما كاش. شوف اغزر يرحم بابك. يجي واحد ما يعرفش الطريق. ما كاش. Normalement يبداو ينحوا ال poteau باش يديروا الكودرو. حنا نخدموا بالعكس، نحوا داروا الكودرو باش ينحوا ال poteau. السيد جاي والله ما شافو، évita قريب دخل فيا. كان وين شتوا انت؟ وين شت الطريق مفينيه وال poteau قاعد؟ هذه ما صارت في حتى بلاد في الميك.